السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ نتمنى تكون احوالكم مزيان يا ربي. ومرحبا بكم عندي في القناة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقدموا بوب كيك او مصاصات الكيك اللي كيجوا رائعين، وبالخصوص كيصلحوا لاعياد الميلاد والمناسبات. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو، عندنا هنا كيك. بالنسبه للكيك عادي اي كيك غتوجديه، ولا بالنسبه هكا شاطلي كيك تقدري توجدي به. بالنسبه لهاد البوب كيك كيجي المنظر ديالهم زوين وفي نفس الوقت انيق. الا تقدري هكا توجديهم في المناسبه ديال اعياد الميلاد وحتى في المناسبه ديال العقيقه، حتى هو كيجي الشكل ديالهم زوين. صافي غادي نفرتتو الكيك ديالنا على هاد الشكل. انا فضلت هكا نفرتتو غير بيدي، ومن بعد غادي نجمعوه بالشكلاط. صافي غادي نمشيو على هاد الشكل حتى كنفرتتو الكيك ديالنا. من بعد ما فرشتناه كيجي على هاد الشكل. دابا غادي نجمعوه بالشوكولات. بالنسبه للشوكولات غادي نجمعوه بالشوكولات ديال الدهن. تقدر تستعملي الشوكولات ديال الدهن او الجبن او الكريم شانتيي على حسب الاختيار ديالك وعلى حسب شنو متوفر عندك في الدار. صافي على هاد الشكل ضفت هكا 3 المعالق، وغادي نبدا نجمع الكيك ديالي حتى يتجانس ليا الكيك مع الشوكولات، تيولي على شكل عجين. من بعد ما جمعنا الكيك ديالنا بالشوكولات كيجي على هاد الشكل. بالنسبه للطريقه راه ساهله، وكوني اكيده انه غادي يعجب الوليدات الصغار. وهكا بالنسبه للناس اللي كيبغوا ينوعوا الاطباق ديالهم في المناسبات، يا اما في اعياد الميلاد او في العقيقه، او غير بالنسبه هكا في الايام العاديه بغيتي هكا ديريهم لوليداتك. صراحه كيجيو زوينين، وكوني اكيده انهم غادي يعجبوك، وما كاينه حتى حاجه اللي مكلفه، كلشي اقتصادي. وبالنسبه غير للكيك مثلا الا شاط عليك تقدري توجديها. بالنسبه للطريقه هكا كناخذوا شويه من الكيك كنبسطوه هكا على يدينا وكنضيفوا ليه الشوكولاط. على ود هاد البوب كيك موجه للاطفال ضروري نضيفوا لهم الشوكولا. صافي من كنضيفوا لهم الشوكولاط هكا كنضيفوا لهم الشوكولاط وكنكوروهم. هكا نمشيو على نفس القياس باش يجوا قد ما تجيش هكا وحده كبيره وحده صغيره، باش يجوا في المنظر ديالهم زوين. ومن بعد كنجمعوا الكيك ديالنا على هذا الشكل وكنكوروه وكنحطوه على جانب. صافي غادي نمشيو على هاد الطريقه حتى غادي نكملوا القياس اللي بغينا. من بعد ما قادين الكريات ديال الكيك غادي ناخذ هاد العصيات ديال البوب كيك او ديال المصاصات اللي كيجيو على هاد الشكل. وبالنسبه للكميه كتجي كتيره، والثمن دايرين 15 درهم، كتلقاوهم هكا في المحلات ديال الحلويات. كناخذوا العصيه نغطسوها في الشوكولات وكنديروها في الكريه تاع الكيك على هاد الشكل. من بعد ما غادي نساليو الكريات ديال الكيك ديالنا كاملين غادي ندخلوهم المجمد هكا باش كيشدوا راسهم وكنقدروا نخدموا بهم بسهوله. من بعد ما خرجنا الباب كيك ديالنا او مصاصات الكيك ديالنا من المجمد، غادي نحتاجو بالنسبه للتزيين. انا اختاريت هاد الحبوبات ديال الشوكولا. كيجيو هكا في بواطات صغار دايرين الثمن ديالهم 5 دراهم. كتلقايهم في المحلات اللي مختصين بالحلويات. وعندي حتى فيرميسيل. غادي ناخذ هكا العصيه ديال البوب كيك او مصاصات الكيك، غادي نغطسها في الشوكولاط على هاد الشكل حتى يضربها الشوكولاط كامل. ومن بعد غادي نخليها حتى تستقطر ليا من الشوكولاط باش ما تكونش هازه شي كميه اللي كتيره على هاد الشكل. ومن بعد ما تستقطر ليا غادي نزينها على حسب الاختيار.
غادي نزينها هكا بشويه ديال الفيرميسي. تقدر تاخدي حتى ديال الالوان هكا باش يجي هكا التبصيل متنوع في الالوان. كتجي على هذا الشكل. وتقدري هكا تزيني حتى بخطوط من الشوكولاط الابيض. صافي كنمشيو على هذا الشكل. بالنسبه للعصيات كاملين كنغطسوهم بالشوكولاط وكنزينوهم على حسب الاختيار. هكا زينوهم بهاد الحبوب ديال الشوكولاط اللي في الغوز، حتى الا كانوا الالوان كيفتحوا لك اللون ديال التبصيل ديالك. ضروري التنوع في الالوان. وبالنسبه حتى لهاد الشكل زوين كيجيو هكا على شكل دوائر تيجيو في الالوان. صافي غادي نمشيو على الشكل حتى غادي نكملوا العصيات ديالنا كاملين وحتى تشوفوا معايا الشكل النهائي. هذا هو الشكل ديال العصيات ديال الكيك ديالنا من بعد ما زيناهم. كيجيو على هذا الشكل. بالنسبه للشكل الثاني اللي غادي نوجدوه غادي نحتاجو بسكويت ديال اوريو، العصيات ديال الكلاص. حتى هو نفس الطريقه غادي ناخذ هكا القطعه تاع البسكويت ونخشيو فيها العصير ديال الكلاص على هذا الشكل. صافي غادي نمشيو على القطع ديال البسكويت كاملين. دابا غادي نزينو الشكل الثاني ديال هكا ديال العصير اللي باوريو. بالنسبه للعصير ديال الاوريو من جيت هكا نخدم بهم ما قدرتش نتحكم بهم، تهرسوا ليا على ود ما درتش نفس الطريقه اللي درت في الاول. عاود خدمتهم مره اخرى، خديت هكا العصير ودرته في الشوكولات، عاد دخلته الاوريو ديالي ودخلته المجمد، عاد بديت كنخدم به حتى نتوما ما تطيحوش في نفس هكا نفس المشكل اللي طحت فيه. ضروري من الشوكولات باش هكا كتقدر تتحكمي فيه وما كيتهرسوش ليك. صافي من بعد ما خرجنا من المجمد نفس الطريقه غادي ندير، غادي نغطسهم في الشوكولات ونزينهم. وبالنسبه للزين كيبقى اختياري وعلى حساب شنو متواجد عندك. صراحه هما كيجيو زوينين هكا باش تنوعي وتيكون عندك تنوع في الاشكال بالنسبه لهكا البلاطو ديالك. صافي غادي نمشيو على هذا الشكل وبقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال الاطباق ديالي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي ديال البوب كيك او عصيات المصاصات. صراحه كيجيو غزال. نتمنى انه يعجبكم وان شاء الله تجربوه اللي كيصلح لاي مناسبه. وبالنسبه لهذا العصيات ديال الاوريو حتى هما هكا باش شكل الاطباق ديالك. ونتمنى ان الطبق ديالي يعجبكم والى الاستحسان ديالكم. وبالصحه والراحه وبسلامه عليكم حتى نتلاقاو في فيديو جديد وفي طبق جديد ان شاء الله. ونتمنى انكم تشجعوني.